فضله الجزيل إحسانه، أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بدعوته وجهاده قامت للدين أركانه وشيد بنيانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أساتذة الأفاضل والضيوف الكرام وإخوتي الطلبة، القرآن الكريم هو شرف عظيم ومنزلة عالية لمن يحافظ عليه ويحفظه، فلا بد للجميع التعاون والتنافس لحفظ كتاب الله لكي يكون عونا لنا جميعا وظلا يوم القيامة وشفيعا ليوم الحساب. فالقرآن الكريم هو خير كتاب أنزل على أفضل الخلق في كافة الأزمان، حروفه تريح القلب وتنير العقل وتبعث الروح إلى الجسد الميت، بالإضافة إلى أنه منهج شامل كامل وخير دستور للغة العربية وقواها. فنبدأ حفلنا هذا بهذا الكتاب، فأدعو الأخ عدنان المرفوري ليتفضل ويتلو آية من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون، وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا ترون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم. ما شاء الله أحسن وأجاد التلاوة. بارك الله في صوته وحسن تلاوته.